Bonjour les élèves STE première année bac. Donc on va continuer le cours de l'automate programmable industriel. Donc on va travailler sur l'application qu'on a déjà vue. C'est une application qui est très simple. L'objectif c'est de suivre les étapes de programmation pour les appliquer pour n'importe quelle application. دونك هذه سيت اون ابليكاسيون ساهله ولكن بغينا نبينو فيها لي زيتاب كيفاش كنديرو نبروغراميو بلونغاج لادر اون utilisant زيليو سوفت. Donc le principe de fonctionnement de ces systèmes, l'objectif اللي هو شنو هو اللي بغينا حنايا من هاد سميتو من هاد السيستم هذا. L'objectif c'est la sortie. On va faire un appui sur le départ cycle. هذا هو الجراف set de point de vue système. L'appui sur un bouton de départ cycle DCY اللي هو هذا. Il va provoquer la sortie du virin V1. غادي يخرج le virin V1 jusqu'à ce que le virin en état de sortie. Ça veut dire jusqu'à ce que le capteur S1 soit actionné. وغادي يرجع عاوتاني ملي غيتاكسيون هاد الكابتور غيرجع عاوتاني غتنقص شويه البريسيون باش يبان لنا هاد الشيء واش خدام. هاد لاكتيفيتي براتيك راه غنديروها براتيكمون في ان شاء الله. Donc après avoir actionné le capteur S1 غادي يرجع عاوتاني jusqu'à ce que le capteur S2 actionné حتى يتاكسيونا S2. يعني هنايا هذا سي سيستيم سيكونسيال. هذا سي ان سيستيم سيكونسيال وغير تسنى عاوتاني جيسكا لابوي سيغ لو ديبار سيكل. ديما كيتسنى هاد لو بوطون حتى لوتيليزاتور يكليكي على بوطون بوزوا وغيبدا عاوتاني السيكل لا سورتي فيان جيسكا اس 1 ويرجع عاوتاني حتى لاس 2 يبقى تما يتسنى عاوتاني لا ديبار سيكل. هذا سي ان غراف سيت تري سامبل. هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو في سيستيم. On va utiliser pour programmer le fonctionnement de ce système l'automate programmable API Zilio SR2 201BT. هذا هو اللي كاين في اللابو تماك هو اللي كاين في الليسي. هاد l'automate programmable عنده دي زونطري I1 I2 jusqu'à I6. كاينين دي زونطري اخرين غير ما بور دي زونتريفيكاسيون بلا ما نغوبريزونتو ما غاديش نحتاجو حنايا قوه لي زونطري. فيه بزاف لي زونطري فيه لي سورتي كي 1 كي 2 كي 3 كي 4 ولي كوماند ديالهم كل سورتي راه عندنا الكوماند ديالها. وهذا موديل داليمونطاسيون باش كيتالمونت حيت هاد لوطومات بروغرامابل كيتاليمونطا ب 24 فولت ما غاديش تاليمونتي ب 230. داكشي علاش ضروري استعملنا واحد لو موديل داليمونطاسيون كي فا délivrer une tension 24 volts continue à partir de 230 alternative. Donc اول حاجه هنايا كنخرجوا لو غراف سيت دو بوين دو في سيستيم. غراف سيت دو بوين دو في سيستيم راه باين. يعني كنديروا فيه لي زوبيراسيون اللي كيدير السيستيم يعني سو فورم دي فراز حتى لي ريسيبتيفيتي كيتكتبوا سو فورم دي فراز. يعني الغراف سيت دو بوين دو في سيستيم قدر يفهموا اي واحد واخا ما يكونش تكنيسيان. كنديروش فيه لي سميت les symboles, etc. Après avoir élaboré le graphe set de point de vue système, je dois traduire le graphe set en point de vue partie opérative. Ou من بعد غندير graphe set de point de vue partie commande. Le graphe set de point de vue partie opérative غادي نستعمل فيه لي سامبول ديك الساعة. غنستعمل لي سامبول ديال الفيرا غنستعمل فيه لي زاكسيونور. الاكسيونور عندنا هو الفيران في ان بلس في لا سورتي في ان موان في لونطري. ديبار سيكل سامبول دو بوطون دي سي اي. هنايا اس 1 هنايا اس 2. اس 1 اس 2 هما لي كابتور دو فان دو كورس ديال لا سورتي كي ديتيكت لا سورتي. هذا كي ديتيكت لا رونطري هو اس 2. Donc le graphe set de point de vue partie commande لي كابتور غيست لي ميم كيبقاو هما نيت. لو بوطون بوسوا يعني لي ريسيفتي هما نيت ولكن في لي زاكسيون كنديرو لي زوردر يعني لي زوردر دو كوموند
pour faire sortir le vérin اش من بوبين في داك الديستريبيوتور اللي غتخدم 14 ام 1 حيت الا رجعنا هنايا 14 ام 1 هي اللي غتخدم باش يخرج الفيغان، 14 ام 12 ام 1 هي اللي تخدم باش يكون لا رونطري. دونك اون ديتيرمين لي زوردر دو كوموند، داكشي علاش كيتسمى غرافسات دو بوين دو في بارتي كوموند. Après avoir هنايا ملي كنصايبو غرافسات دو بوين دو في بارتي كوموند كنديرو لافيكتاسيون دي زونطري et l'affectation des sorties. شنو هما l'affectation des entrées et les sorties؟ فين غنبرونشي هاد لي كابتور وهاد البوطون بوسوار؟ غنبرونشيهم فاش من لي زونطري. هذا غنبرونشيه في اي 1، هذا غنبرونشيه في اي 2 اي 3 حيت في لوطومات بروغرامابل. لوطومات بروغرامابل هو فيه دي زونطري اي 1 اي 2 كل واحد، هذا غنبرونشيه في اي 1، يعني هذه هي l'affectation des entrées sorties. وهاد لي بوبين هادو ديال لي ديستريبيوتور هادي غنبرونشيها في كي 1 وهادي غادي نبرونشيها في كي 2. المهم كنشوفوا حنايا فين غنبرونشيو في كل حاجه. افيكتاسيون دي زونطري، l'affiction des sorties. Après avoir effectué هاد l'affectation des entrées ou l'affectation des sorties ديك الساعه كيبان لنا الجراف سيت دو بوين، كنقدروا نصايبوا له جراف سيت دو بوين دو في بارتي كوموند كودي API. Codé API, ça veut dire je remplace les réceptivités, ça veut dire les capteurs مع البوطون بوسوار باش le correspondance ديالهم في لوطومات بروغرام فين برونشينا اي 1 هنايا دي سي اكغيك برونشيها في اي 1 غندير اي 1 اي 2 اي اس 1 اي 3 هو اس 2. بالنسبه لي السورتي 14 ام برونشينا في كي 1 دونك في لا سورتي غندير كي 1 هنايا كي 2 jusqu'à ce qu'on obtient واحد لو جراف سيت بوين دو في API بوين دو في بارتي كوموند كودي API. هاد الجراف سيت دابا هو اللي غنبروغرامي، هو اللي غنبروغرامي، هو اللي غادي نبدا به. دونك ملي غادي سميتو ملي غادي نصايب ملي غندير لافيكتاسيون دي زونطري سورتي، لافيكتاسيون دي زونطري سورتي كندير الكابلاج. ملي كندير الكابلاج اول حاجه كنبدا بها كناليمونتي لو طومات بروغرامابل. ضروري كناليمونتي هذا كيتالمون 24 فولت هنايا 0 فولت، كناليمونتي من هذا الموديل داليمونطاسيون. ومن بعد كندير كنبرونشي لي زونطري هنايا 24 فولت. علاش جبنا 24 فولت في لي زونطري ودخلناهم في اي هذا اي 1 هذا اي 2 هذا اي 3 راه ديجا درنا لافيكتاسيون. علاش درنا 24 فولت؟ tout simplement parce que à l'intérieur 0 فولت هي اللي كاينه في الكوما، حيت هذا اوتومات، هذا الاوتومات API زيليو سي ان اوتومات à logique positive. à logique positive ça veut dire si je veux actionner واحد لونطري كنعطيها 24 فولت حيت 0 ديجا داخله في الكوما. دونك après avoir هنايا لو بروشاج ملي كنسالي كنمشيو للبروشاج ديال لي كابل، لو راكوردمون دي السورتي. الراكوردمون دي السورتي باش ندير الراكوردمون دي السورتي كنبدا بلي كوما. لو كومان ديال كي 1 انا استعملت كي 1 و كي 2 هما فين غنبرونشي 12 ام 1 و 14 ام 1. هنايا غادي لي كومان كنجيب هذيك 24 فولت للكوما، عاد كنجيب هاد 0 فولت لهاد لي زيكستريميتي، عاد من بعد كنبرونشي 14 ام 1 فين في كي 1 12 ام 1 في كي 2. علاش؟ باش سميتو ملي غادي لوطومات بروغرامابل يبغي اكتيفي واحد لا سورتي كيسد هاد الكونتاكت، مثلا كيسد هاد الكونتاكت كدوز ديك 24 فولت كتاليمونتي البوبين وهنا ديجا 0 فولت. دونك هذا هو الكابلاج اللي خصني ندير. ابري افوار هنايا ملي كنصايبو لو غراف سيت دو بوين دو في بارتي كوموند كيخصني كيفاش دابا نبروغرامي، كيفاش هاد الغراف سيت نبروغرامي في لوطومات. غادي نستعملو واحد لونغاج دو بروغراماسيون للادر، حيت ديجا الزيليو راه كيعطيوكم واش كاينين دي زوتومات كيتبروغرامو للادر او اف بي دي بجوج. حنايا غنختارو لونغاج دو بروغراماسيون للادر في اللوجيسيال زيليو سوفت. نبداو بهاد سميتو باش نديرو البروغرام اون لونغاج لادر ديال اي غراف سيت كما كان عندي غراف سيت دو بوين دو في بارتي كوموند. اول حاجه كنبدا بها لا بروميير دي شوز ا فير سي كو
c'est la détermination des conditions d'activation et des conditions de désactivation. C'est-à-dire la mise en équation des étapes. Ce qu'on appelle la mise en équation des étapes ou la mise en équation ديال les sorties. كنديروا les équations ديال les étapes ou les équations ديال les sorties. شنو كنديروا في les équations ديال les étapes؟ La condition d'activation et la condition de désactivation. La condition بحال دابا هنايا عندي شحال من étape هنايا عندي l'étape M1 l'étape M2 l'étape M3 في زيريو كيستعملوا la variable M pour هنايا désigner واحد l'étape بحال دابا x1 x2 x3 هذيك لا فاريابل اللي هنايا سواء كنستعملوا هنايا m1 m2 m3 باش نديزيني لي زيتاب. هنايا لا كونديسيون داكتيفاسيون كنديروا sm1 ايغال ديال ليطاب الاولى sm1 ايغال ولا كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون كنديروا rm1 ايغال. Ça veut dire je dois déterminer les équations logiques SM1 S كنقصدوا بها 7 يعني la mise à 1. Quand est-ce que ça veut dire quand est-ce que l'étape numéro M1 l'étape 1 devient active et quand est-ce qu'il va être désactivé la remise à 0 de M1. هادو هما les équations اللي غادي نخرج. نبداو مثلا بالl'étape numéro 2. امتى غتاكتيفا هنايا هاد لي زيكواسيون داكتيفاسيون دو ديزاكتيفاسيون كنخرجوهم من لي على حسب لي ريغل دو ديفوليسيون دي غراف سات. راه ديجا شفنا من لي ريغل ديفوليسيون دي غراف سات ملي كتاكتيفا واحد ليطاب كتديزاكتيفي اوتوماتيكمون ليطاب بريسيدونت. ليطاب ملي تيكون الفرانشيسمون ديال شي ترانزيسيون كتديزاكتيفي ليطاب بريسيدونت. دونك نبداو بليطاب نيميرو 2 باغ اكزومبل. ليطاب نيميرو 2 M2 امتى غتاكتيفا M2 ما غادي تاكتيفا امتى SM2 امتى الا تاكتيفات M1 et la réceptivité I1 vraie et pour que l'étape numéro 2 soit active il faut que l'étape précédente les M1 soit active et la réceptivité I1 soit vrai. هذه هي la condition d'activation de l'étape numéro 2. Donc SM2 هي égale à M1 il faut que l'étape 1 soit active et fois I1. I1 هي la réceptivité. كنديروا ديما في la condition d'activation شنو هي l'étape précédente fois la réceptivité اللي كاينه en amont يعني قبل منها. Donc la condition de désactivation امتى غديزاكتيفا هادي ملي كيكون الفرانشيسمون ديال هاد لا ترانزيسيون اي 2 دونك ار ام 2 شحال يعني ار ام 2 شحال غتساوي ملي كتاكتيفا هادي ملي كتاكتيفا هذا ام 3 كديزاكتيفي ام 2 دونك ار ام 2 ايغال ام 1. ديما ملي كتاكتيفا واحد ليطاب كديزاكتيفي هذيك ليطاب اللي قبل منها. نمشيو ليطاب نيميرو 3. ليطاب 3 لا كونديسيون داكتيفاسيون سي كوا لا كونديسيون داكتيفاسيون ديما كنديرو يعني غتكون هي M2 fois I2 fois la réceptivité précédente la même chose pour la remise à 0 de M3. La désactivation de M3 امتى غديزاكتيفا M3 ملي غتاكتيفا M1 غديزاكتيفي هذيك اللي قبل منها غديزاكتيفي هذيك دونك M3 لا روميز M3 ايغال M1. بالنسبه ل I1 امتى غتاكتيفا SM1 امتى غتاكتيفا M1 غادي تاكتيفا M1 وقت ما كانت l'étape précédente active et l'étape et la réceptivité I3 vraie. Donc SM1 égale quoi? Égale à M3 fois I3. Donc égale à M3 fois I3. ولكن هنايا كنزيدو واحد لا كونديسيون. علاش هنايا دابا قلنا شنو قلنا باش تاكتيفا ليطاب 1
خص ام 3 تاكتيفا، وباش تاكتيفا ام 3 خص ام 2 تاكتيفا، وباش تاكتيفا ام 2 خص ام 1 تاكتيفا. يعني ما عمرهم غيتاكتيفاو. دونك ضروري خصني واحد ليطا انيسيال نبدا بوحده. يعني داكشي علاش كتسمى هادي ليطا جو دوا لا غينيسياليزي على الاقل في البدايه. يعني على الاقل خص ضروري تاكتيفي وحده في الاول، سينو ما عمرو غيتاكتيفا. حيت هادي باش تاكتيفا خص هادي تاكتيفا، هادي باش تاكتيفا خص هادي تاكتيفا، باش هادي تاكتيفا خص انسي دو سويت. دونك ضروري خصني ندير واحد لا كونديسيون باش ناكتيفي على الاقل ليطاب انيسيال في الاول. هاد لا كونديسيون شناهي؟ نقول باللي الا كانوا هادي الا كانت هادي اكتيف ديزاكتيفي وهادي ديزاكتيفي، اكتيفي لا ليطاب ام 1. دونك كنديرو اس ام 1 لاكتيفاسيون دو ام 1 عندها يعني كاينين جوج ديال لي كونديسيون، سواء ام 3 مع اي 3 تاكتيفات هادي مع هادي ام 3 فوا اي 3، او بيان ام 2 بار فوا ام 3 بار فوا ام 3 بار. ام 2 الا ما تاكتيف يعني هادي ديزاكتيفي اكتيفي ليطاب انيسيال. La remise à 0 de M1, pour la remise à 0 de M1, imta غدير la remise à 0 de M1 ملي كتاكتيفا l'étape suivante. ديما la remise à 0 هي l'étape suivante، هي l'étape suivante égale à M2. la remise à 0 l'étape suivante M3 ديال M2، la remise à 0 ديال M3 هي M1 ainsi de suite. يعني l'étape suivante هي اللي كديزاكتيفي. ولكن في l'activation ليتاب بريسيدونت مع لا ريسيبتيفيتي، مع لا ريسيبتيفيتي. غير هنايا في ليتاب انيسيال ضروري كنزيدو هاد لا كونديسيون باش سميتو باش ناكتيفي ليتاب انيسيال او ديبي. دونك après avoir élaboré les équations des étapes, on passe aux équations des sorties. يعني لا sortie Q1 متى غتخدم ولا sortie Q2 متى غتخدم. لا sortie Q1 غتخدم وقت ما خدمت ليتاب ام 2. دونك كي 1 ايكال ام 2 تو سامبلومون. كي 2 غادي تخدم وقت ما خدمات ام 3. دونك كي 2 ايكال ام 3. يعني ساهله. دونك هادي كي 1 ايكال ام 2، كي 2 ايكال ام 3. هادو هما لي زيكواسيون دي سورتي. ملي كنخرج هذا الطابلو هذا نخرج فيه لي زيكواسيون دي زيتاب لي زيكواسيون دي سورتي، ديك الساعه يكون ساهل باش نصايب باش نصايب لو لونغا هنايا لو بروغرام اون لونغاج لادر. يعني ايكواسيون لوجيك كنديرها يعني كنحولها لدي كونتاكت. هذا دي كونتاكت هذا يعني هذه ام 1 اند اي 1. شنو هو ام 1 اند اي 1 اند هما ام 1 يعني الكونتاكت ديال ام 1 اون سيري. تنبقاو اند كنديرو لي كونتاكت اون سيري، الا لقينا بلوس كنديروهم اون باراليل. دونك وهادو ار ام 1 ار ام 2 ار ام 3 راه دو بوبين هما اس ام 1 اس ام 2 اس ام 3 دي بوبين، كي 1 كي 2 هما دي بوبين، وكاين ام 1 ام 2 انسي دو سويت راه دي كونتاكت هما. دونك ملي غادي نسالي نكمل هذاك ملي غنكمل لا ميز لي طابلو ديال لي زيكواسيون دي زيتاب غنمشي للبروغرامي. باغ اكزومبل هذا نبداو بهاد ليتاب 1 اس ام 1. اس ام 1 كنمشي للوجيسيال، يعني كنمشي للوجيسيال باش نوريكم لا ميثود ديريكت باش نخدمو في اللوجيسيال اون ميم طون. تخدمو في اللوجيسيال اون ميم طون تعرفوا لا ميثود. باش نخدمو هادشي في اللوجيسيال شنو غنديرو؟ اول حاجه غادي نختار لوتومات بروغرامابل اللي لا ريفيرونس ديالو راه ديجا عطيتها لكم. اي سي ار 200 بي دي هو هذا كيتبروغرام بالاف بي دي ولا ضرب بجوج. غادي نختار ندير نيكست ونختار لادر نيكست انسي دو سويت. دونك باش نبدا نبروغرامي هذا شنو عندي هنا؟ عندي اس ام 1 ايكال ام 3
عندي اس ام 1 ايكال ام 3. يعني كنمشي كن هادوك لي ديال لي سورتي هما هادو لي زونطري اي 1 اي 2 اي 3. عندي هنايا هادو هما هادوك لي كونتاكت او اس ام ار ام، هادو ديال لي كونتاكت ديال لي زيتاب. يقدر يكون عندك ام 1 ام 2 ام 3 انسي دو سويت، بزاف د لي زيتاب على حساب شحال من حنا عندنا غير 3 زيتاب غنستعملو غير ام 1 ام 2 ام 3 انسي دو. دونك غنستعملو هنايا وهنايا كي هما لي سورتي، وهنايا هادو لي تومبوريزاسيون غادي تستعملوهم من بعد. دونك غنبداو بلي زيكواسيون d'activation ديال ليطاب الاولى اس ام 1 ار ام 1، وغندير اس ام 2 هنايا اس ام 2 ار ام 2. يعني داكشي اللي كاين في داك الطابلو هو اللي غندير لي بوبين. كنختار لي بوبين، كنختار لي بوبين و اس ام 3 ار ام 3. هادو هما لي زيتاب. عاد من بعد كنختار لي ديال لي سورتي ديال لي سورتي. غنختار اكتيف اون، هذا سميتو اكتيف اون لا سورتي ديال كيو 1 لا سورتي ديال كيو 2. هادو هما لي سورتي، هادو لي زيتاب ديال لي زيتاب، وهادو ديال. دونك اشنا عندي في الطابلو هنا؟ عندي اس ام 1 ايكال ام 3 فوا اي 1 فوا اي 3 ام 3 فوا اي 3 بلس ام 2 بار فوا ام 3 بار. دونك هذاك الشيء اللي غادي ندير، غادي نمشي غندير اس ام 1 ايكال ام 3 فوا اي 3. غادي ندير اي 3 وهذا، او بيان او كاينه هذيك او غنديرهم باراليل. اش من او ام 3 ام 2 مع ام 2 مع ام 3 هادو او، ولكن فيهم الباغ ماشي اوفير. ما غاديش الا فيهم الباغ، ما غاديش يعني ما غاديش ندير بحال هكا. هذا هو ام 3 فوا اي 1 فوا اي 3. هنايا خصني ندير اي 3، هنا خصني ندير اي 3. هما هادو اللي كاينين هنا، هما هادو. دونك اس ام 1 ايكال ام 3 فوا اي 1 ام 2 بار بلس ام 2 بار فوا اي 3. دونك ام 3 انسي دو سويت. هنايا ام 2 بار ما غاديش ندير هذا اوفر. الا عندي البار خصني ندير نورمالي كلوزد، يعني اوفر فيرمي زعما اوروبا فيرمي اوروبا. هذا هو ام 2 بار، هذا هو ام 3 بار كيدير مينيسكول ماشي ماجيسكول. ماجيسكول الا كان سميت. دونك هذه هي اس ام 1 و ار ام 1. ليكواسيون ديال ار ام 1 شنو هي؟ ليكواسيون ديال ار ام 1 لا غوميزا 0 دو ام 1 ايكال ام 2. غادي نمشي ديريكت ندير لا غوميزا 0 ديال ام 1 هي ام 2. غنمشي نجيب الكونتاكت ديال ام 2 اللي غتاكتيفا ام 2 راه كديزاكتيفي ام 1 صافي. دونك ملي غتاكتيفا عاوتاني هنايا باش تاكتيفا ام 2 اشنو خصو يتاكتيف باس ام 2 شحال كتساوي؟ غنمشي عاوتاني للطابلو. عندي اس ام 2 ايكال ام 1 فوا اي 1 ام 1 فوا اي 1. غندير ام 1 فوا اي 1 ها هو لونطري اي 1 انسي دو سويت. وغادي نكمل البروغرام. يعني ار ام 2 غادي يكون هو ام 3 هو ار ام 2 ايكال ام 3. غادي نجيب ام 3 ها هو ام 3 فوالا. دونك بالنسبه هنايا ام اس ام 3 اس ام 2. بالنسبه ل اس ام 3 اس ام 2 هما اس ام 3 ايكال ام 2 فوا اي 2 ها هما ام 2 فوا اي 2 فوا اي 2 صافي. عندي هنايا ار ام 3 ار ام 3 ايكال ام 1 ار ام 3 ايكال ام 1
يعني غادي هذاك الشيء اللي كاين في ليكواسيون كنديرها ار ام ا ايكال ام 3 باش تاكتيفا باش دار لا غوميز زيرو ديال ام 3 خص هادي اكتيفا دونك ايكال ام ا. بالنسبه لي السورتي حتى هي كنبروغراميوهم بالنسبه لي السورتي حتى هما عندي كي 1 ايكال ام 2 و كي 2 ايكال ام 3. هادشي اللي غادي ندير كي 1 ايكال ام 2 كي 1 ايكال ام 2 Q2 égale à M3 qui est activé في M3 l'étape 3 حيت l'étape 1 هي l'étape initiale. دونك سالينا البروغرام هذا هو اللونغاج اللي يعني دوك لي زيكواسيون كنحولهم للونغاج ا كونتاكت كندير سيمولي كنسيمولي البروغرام هنايا كنسيمولي البروغرام كندير ران فوالا. هذا في الاول هادو راه ما تيبانوش لكم راه غير بينتهم هنايا باش يبانوا لكم هاد لي زونطري هما كتكليكي على هادي هنايا باش يبان لكم لي زيتاب كتكليكي على هادي باش يبان لكم لي سورتي كتكليكي على هاد لي فويون. دونك ملي درت ران اوتوماتيكمون ام انت ولات اكتيف ليتاب ام 1 ولات اكتيف وحتى شي سورتي حيت لي سورتي راه تيتاكتيفو في ليتاب ام 2 و ام 3 ليتاب 1 2 3. دونك هادو هما لي زونطري ملي غادي بالنسبه سميتو ملي غنكليكي على اي 1 شنو غيوقع هنايا تاكتيفات كي 1 يعني ليتاب نيميرو 2 كتاكتيفي لا سورتي كي 3. ملي غندير هنايا عند كي 2 غادي تاكتيفا ليتاب 3 اللي غادي تاكتيفي فيها كي 2 انسي دو سويت. ها هي كي 2 انسي دو سويت. هنايا عاوتاني جيسكا تكون ابوي سيغ اي 3 ها هو اي 3 غادي نرجع عاوتاني ليتاب انيسيال. هذا هو البروغرام ملي كتسيميلي كيكون صحيح. يعني هنايا كتبع غير لي زيكواسيون كنحولهم لونغاج الهضره يعني هادشي ساهل ما فيش شي حاجه اللي هي سميتو. ملي كنسالي البروغرام صافي كنكتب البروغرام هادو كيخرج ليا البروغرام بحال هكا. هادي لاكتيفاسيون ديال ليطاب نيميرو 1 اس ام 1 لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب ار ام 1 اكتيفاسيون دو ليطاب نيميرو 2 اس ام 2 ار ام 2 اس ام 3 ار ام 3. هنايا كنديرو لي سورتي هاد لو سميتو هاد لي زيتاب هاد لي هذاك هاد لي سميتو ديال لي زيتاب كيتسمى لو تريتمون سيكونسيال. هاد لابارتي من البروغرام يتسمى تريتمون سيكونسيال يعني كتبين لوطومات بروغرام لي زيتاب كل وحده شنو تابعه يعني لا سكسيسيون دي زيتاب. لا دوزيام بارتي اللي كنديرو فيها لي سورتي لي زاكسيون هما كتسمى تريتمون بوستيريور حتى في لي زوطومات خويا ماشي غير زيليو راه تيكون فيهم هاد القضيه هادي يعني كنديرو تريتمون سيكونسيال تريتمون بوستيريور. اي فوالا هنايا بالنسبه هذا هو لابليكاسيون اللي عندنا تماك. جراف سيت ساهل يعني ساهل باش تسايب البروغرام باللونغاج كونتاكت لادر. دونك هاد الخدمه اللي درنا دابا بالنسبه لهاد لابليكاسيون ديال الفيغا غديروها بالنسبه لهذا ديجا درنا الجراف سيت ديالو بوين دو في بارتي ديجا درنا الجراف سيت بوين دو في بارتي بوين دو في سيستيم بوين دو في بارتي اوبيراتيف كوموند انسي دو سويت. غديروا الجراف سيت ديالو هو اللي غادي ديروه في باللونغاج لادر غديروا باللونغاج لادر. ها هو الجراف سيت يعني لوغسكون ابوي اون راه عندكم لي كابتور هنايا عندكم لي ديستريبيوتور يعني غادي دير لونغ جراف سيت دو بوين دو في بارتي اوبيراتيف. دو بوين دو في سيستيم راه ديجا عندنا هنايا بوين دو في بارتي سيستيم غير هو كاين فرق بين هنايا عندنا واحد كابتور كيديتيك لا بريزونس دو لا بياس ابوي سور دي سي اغريك اي لا بريزونس دو لا بياس. هنا كاينين لا ريسيبتيفيتي بيناتهم اند. وهنايا بالنسبه للفونكسيونمون راه باين فونكسيونمون راه ديجا درنا. غدير جراف سيت دو بوين دو في بارتي اوبيراتيف جراف سيت دو بوين دو في بارتي كوموند وجراف سيت دو بوين دو في بارتي كوموند كودي ا بي اي. عاد من بعد تحول دير لا ميزون ايكواسيون دو جراف سيت تخرج داك الطابلو اس ام 1 اس ام 2
RM1 RM2 يعني les conditions يعني d'activation et de désactivation des étapes, les conditions يعني و les équations ديال les sorties. شي كامل غادي ديرو بالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي. وغادي نصيفط لكم واحد لابليكاسيون اخرى واحد تي دي اخر ديال يعني تي دي اخر فيه دي زابليكاسيون فيه دي زابليكاسيون. غادي نديرو واحد تي دي اخر اللي هو هذا غنصيفطو لكم سو فورم بي دي اف فيه بليزيور ابليكاسيون. يعني فيه واحد جوج لي زابليكاسيون ديال الكوموند ديال شاريو فيه يعني فيه البرانسيپ دو فونكسيونمون. غادي تصايب البوان غراف دو بوين دو في بارتي اوبيراتيف غراف دو بوين دو في بارتي كوموند غراف دو بوين دو في API la mise en équation le programme ladder. هذا تصايبو في زيريو بيان سيغ من بعد سميتو. هنايا لا دوزيام ابليكاسيون. هنايا عندنا دو شاريو كل واحد راه مكوموندي بجوج لي كونتاكتور واحد في لا دروات واحد لا غوش انسي دو سويت. يعني هذا عاوتاني غادي تصايبو غتشوف البرانسيپ دو فونكسيونمون غتصايب الجراف سيت دو بوين دو في الجراف سيت لا ميزون ايكواسيون دو جراف سيت لونغاج لادر. ديما هادي هي لا ميثود. لا ميثود شنو هو؟ غتعرف البرانسيپ دو فونكسيونمون دو سيستيم دي élaboration du graph set la mise en équation du graph set la traduction des équations en langage ladder. هذا هو البرانسيپ ديال لا بروغراماسيون باللونغاج لادر. اي فوالا هادشي اللي كاين في لوطومات بروغرامابل. الا عرفتي هادشي راك غادي مزيان. يعني هادشي هذا هو المهم هنايا في سميتو. هادشي اللي مهم كاع في لوطومات بروغرامابل. اي فوالا هادشي اللي كاين الخوت. المهم نتمنى ما يطولش الفيديو. شحال ما عرفت شحال فين وصلنا كاع.